السلام عليكم، أسعد الله مساكم في كل خير. عدنا لكم من جديد في حساب مناسبات الطوالة. اليوم عندنا زواج الأخ تركي بن عبد الله بن عمش بن طوالة في قرية درب الإبل. بإذن الله راح نوافيكم بكل التغطيات. ايش رايك بالفجة؟ الله يروح يلا يلا خلاص ما يعرف. ايه شفت والله لك طبيعة بوجهك. يلا يلا خليه يروح يلا هلا يلا ايوه هلا تريكي ما شاء الله ما شاء الله مقطع عنك انا ما بيشكي شبيه مرحبا مسكين يا صفان الله يبارك فيك. انت مشيت معون ما حكيتك راعك بكراع الحين خليه يتعداك. هلا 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هلا بس كتويد مبارك ان شاء الله. هلا الف مبروك. تعال يا تركي تعال تعال في رجال نبي. هلا مرحبا يلا حيو مرحبا زين يا هلا. سلم ابو كيف الحال؟ شلونك؟ مساكم خير. يلا حيو كيف الحال؟ الله يبارك فيك. شلونك؟ مساكم خير. يلا حيو الحمد لله على السلامة. زين الحال؟ مرحبا مساك خير. تعال ابو خالد سلم عليه. يا هلا مبروك مبروك مبروك. انا ما امك العيال ان شاء الله. هلا مرحبا. ريح ابو حمد يجيك والله يسلمك بيجيك. استاذ الله يوفقك ان شاء الله. انا بروح ريال والله ما قاعد حيها هلا هلا بخير بخير مرحبا الله حيها يا هلا يا هلا السلام عليكم الله يجزاك ما يحتاج هذا بقدر. شلونك؟ سرابه زمي كل
الدماء هلت ثقال السحاب مسونها وقى والدم مثل قبر طق اللبين خلوا عيال الطنايا تصد متونها. انا قريب من الربح لكم الدور. انا طالبكم طلبه هم غدا عندي بس لنا يا ابوي محل لا والله سم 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 الله يوفقك. السلام عليكم ورحمة الله. معنا العريس تركي بن عبد الله بن عمش، وش حاب تقول في هذه الليلة المبروكة؟ أقول الله يبارك بكم أول شيء ويجزاكم خير على الحضور الطيب، وعقبال الشباب اللي ما تزوجوا والحمد لله اللي تمت على خير وفرح وسرور، والله يبيض وجهكم على ما سويتوا. شكرا لك. السلام عليكم. معنا شخير بن عمش من شخير، وش كلمتك اليوم؟ يا مرحبا، يا هلا والله، يا مرحبا، جزاك خير يا تركي، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الزواج زواج مبارك، وأن يجمع بين العريسين بخير، وأن يجعل هذا الزواج حياة سعيدة عليهما. وأدعو الشباب، حث الشباب على الزواج المبكر، فيه تحصين للإنسان من الشبهات والشهوات. وفق الله الجميع، وأشكر كل من حضر، وجزاك الله خير على تغطية، والسلام عليكم. السلام عليكم. معنا والد عريس عبد الله بن عمش. حياك الله. هلا يلا حييك ويطول عمرك، يطول عمر الحضور كلهم، وشكرا لهم على حضرتهم. هو زين حكي ولا يا الله يوفقك التوفيق المبارك. الله ان شاء الله يطول عماركم كلكم، ويوفق العريس الوفق الطيب. وشكرا لك انت يا المصور. وهذا ابو علي جاي من الشرقيه جاي، والاخوان الحضور كلهم البعيد والقريب، والله يتمم على خير ويوفقهم ان شاء الله البركه والسعاده. السلام عليكم، والله يسعد مساكم الجميع، والله يحييكم، وابرك الساعات اللي جمعتكم. عسى الله يهني تركي ان شاء الله ويوفقه ويتم افراح الجميع ان شاء الله. اللهم امين. شكرا لك. يا هلا، يا مرحبا، ومشكورين على التغطية هذه، ومسي عليكم بالخير، ونبارك العريس وننهج نهج الرسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير، وعقبال العزابية، وعسى الله يوفق الجميع.
أنا وأخذ محمولها
كلمات الشاعر.
وإلى هنا تنتهي أمسيتنا هذه الليلة أعزائي المتابعين، ونشكركم على حسن المتابعة، وبإذن الله نلتقي في أفراح أخرى.